بسم الله الرحمن الرحيم. يحضر الشوط الرئيسي للقعدان الحقايق من المسافة هي 3 كيلومترات. أعلنت انطلاقة شوط الحقايق القعدان من المسافة هي 3 كيلومترات، وأتقدم وأسير إلى صدارة هذا الشوط وإلى المركز الأول. من يتقدم رعد وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. والمركز الثاني من وصل النايف وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا النايف. والمركز الثالث وصل مشهور بشعار ثامر بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا مشهور. والمركز الرابع من وصل شايم وبشعار عيد بن حمدان الجهني من يقدم لنا شايم. والمركز الخامس يبتعد عن سيارة النقل والإذاعة، ولكن أعود مع رعد وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. والمركز الثاني من وصل النايف وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا النايف. والمركز الثالث وصل مشهور بشعار ثامر بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا مشهور. والمركز الرابع وصل شايم وبشعار عيد بن حمدان الجهني من يقدم لنا شايم. ولكن العودة مع رعد وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. ولكن من مع المركز الثاني من وصل النايف وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا النايف. مع ثاني الشعارات ثالث الاسماء من وصل مشهور وبشعار ثامر بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا مشهور. والمركز الرابع وصل شايم وبشعار عيد بن حمدان الجهني من يقدم لنا شايم. والمركز الخامس وصل الاتحادي وبشعار ناجح بن أحمد بن غنيم من يقدم الاتحادي. يغير إلى رابع الأسماء، ولكن العودة مع رعد وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. ولكن النايف قادم وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم. النايف رعد والنايف، ولكن رعد مع المركز الأول وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. وكذلك النايف وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم من يقدم لنا النايف. ووصل الاتحادي ووصل مشهور، ولكن رعد مع الصدارة مع المركز الأول. والعصابة الابطان من يقدم لنا رعد متعب بن عويض الجهني. ووصل النايف ووصل مشهور ووصل الاتحادي، ولكن تحرك رعد وبشعار متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. ولكن وصل الاتحادي ووصل النايف، ولكن رعد متعب بن عويض الجهني من يقدم لنا رعد. وكذلك الاتحادي، ولكن رعد الامتار الاخيره الامتار الخطيره. الله، رعد منطقة الاعلام ترحب بهذا البطل، ترحب بهذا النجم. انه البطل رعد. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. رعد يعلن وصوله مع المركز الأول. والمركز الثاني وصل الاتحادي وبشعار ناجح بن أحمد بن غنيم. والمركز الثالث
وصل النايف وبشعار سعد بن ناجي بن غنيم تهانينا، والف مبروك. والتوقيت الزمني لحظة وصوله 4 دقائق 38 ثانية 84 جزء من الثانية. تهانينا والف مبروك.